Vale, ya. Lui, dès qu'il est arrivé, il a mis un chassé tout le monde debout. ماش تقدم تعال شاكي قول مرض كل ما راح يصور ورا حاجه جديده حاجه شخصيه مش عايز حد يشوف كل ما راح يصور ورا دول ماشي معاكم ولا شيء هم ما يجيبوش التصور اشتغلني انا والله في الممر هو اول ممر على يد الشمال بعد اللمبه اهو يا اصلا تعال انت جوانی منم